تحياتي لكم أينما كنتم مشاهدينا في كل مكان، وأهلا بكم في فيديو جديد. في الساعات القليلة الماضية سادت حالة من الجدل عبر منصات التواصل الاجتماعي المختلفة بعد أن نشرت صانعة المحتوى الكويتية الملقبة بالملكة شو ستوري على حسابها الخاص بإنستجرام من داخل الحمام، والذي وصف بالمقزز. وقد انتشر المقطع عبر منصات التواصل الاجتماعي المختلفة كالنار في الهشيم، مما أثار الجدل حول المقطع. وليكم بعض التفاصيل حول الخبر. قامت صانعة المحتوى المشهورة الملكة شو، المعروفة أيضا بشو الكويتية، بحذف ستوري الحمام من حسابها الشخصي على إنستجرام. وفي التفاصيل شاركت شو مقطع فيديو وصف بالمقزز، وأثار حالة كبيرة من الغضب والضجة عبر منصات التواصل الاجتماعي المختلفة في الكويت والخليج العربي، حيث أقدمت الشهيرة بالملكة شو الكويتية على مشاركة فيديو من داخل الحمام بعد قضاء حاجتها، وهو ما أثار غضبا واسعا بين متابعيها. وقد تصدر اسم الملكة شو الكويتية ترند منصة التدوينات إكس تويتر سابقا، وتباينت ردود الأفعال الغاضبة تجاهها بسبب ستوري الحمام على الإنستجرام. وبحسب التعليقات تبين إن شو أقدمت على تصوير الحمام بعد قضاء حاجتها، وأظهر المقطع الذي تم نشره على حسابها الشخصي على منصة انستجرام مشهد وصف بالمقزز. والجدير بالذكر إن صانعة المحتوى شو يقال بأنها كويتية تقيم في ألمانيا، اشتهرت بفضل مقاطع الفيديو والبث المباشر عبر تطبيق التيك توك، حيث تتمتع بقاعدة جماهيرية كبيرة عربية. وإن الجمهور الذي يتبع الملكة شو يتأثر ويتجاوب مع كل ما تنشره، وهذا يثير إلى الاهتمام. وبصرف النظر عن الموضوعات المطروحة من خلال ستوري الملكة شو الذي أثار الجدل وحصل مشاهدات كبيرة جدا وأثار الجدل عبر منصات التواصل الاجتماعي، لكن العدد الكبير الذي يتحدث عنها يدل على أنها تصل إلى قاعدة جماهيرية ليست قليلة. وليس من السهل الوصول إلى الجماهيرية والشهرة، خصوصا أن معظم الذين يتعاملون مع المشاهير أصحاب ميول متقلبة. وتساءل العديد من متابعين الملكة شو عن السبب الذي جعل صانعة المحتوى الكويتية بنشر تلك المقطع الذي وصف بالمقزز على صفحتها الشخصية، وخاصة إن المقطع تم تداوله بشكل كبير على منصات التواصل الاجتماعي المختلفة، والذي أثار حالة من الجدل بين رواد مواقع التواصل الاجتماعي. وبكده أكون نقلت لحضراتكم بعض التفاصيل حول الستوري التي نشرته صانعة المحتوى الكويتية الملقبة بالملكة شروق. وبكده نكون وصلنا بحضراتكم لنهاية الفيديو، وإلى اللقاء إن شاء الله في فيديو جديد، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.